السمسميه ديت آلة فرعونيه اصلا، وبعدين متسجله على الجدريات بتاعه المعابد بتاعه الفراعنه، وبعدين ده انت تتقصد لحد ما جه حفر قناه السويس مع العمال اللي كانوا بيحفروا قناه السويس. وما كانتش شبه السمسميه دي، كانت طنبوره، والطنبوره اصلا ما بتعملش الا كان جلد على اصحى على مثلث، والاوتار كانت اللي هي المصارين بتاعه البهايم يعني البقر الجاموس. اتنقلت اترحلت السمسميه من بعد حفر قناه السويس لما بقت سمسميه زي كده اللي هي الطنبوره، نفس المضمون، كنا طبق وبنشد عليه جلد، طبق مسلح ومثلث خشب ومفاتيح، وبعدين بنركب عليه اوتار صلب. وبعدين هي سمسميه شعبيه، يعني ما كنا بنعملها بالبيئه، يعني ما كانش في حد بيصنعها زمان، كنا بنعملها على ايدينا كده باي حاجه من الطبق. وجت على فتره عملنا برضو على شركن، الشركن كان بتاع الشل بتاع زمان من البيئة يعني. أهم شيء إنها كانت بتأدي الغرض. أنا الإسماعيلي، أنا الإسماعيلي، أنا الفني والحرفان لعب البرازيلي. أنا الإسماعيلي، أنا الإسماعيلي، من أيام رضا وشحتة والعربي وميمي دروي، العربي وميمي دروي وأميره والسيد سقا والدرويش هو الدراويش، والدرويش هو الدراويش. هنجيب دوري وهنجيب كاس قبل ما نسعد كل الناس، هنجيب دوري وهنجيب كاس قبل ما تفرح كل الناس، والناس هتهنيني. أنا الإسماعيلي، أنا الإسماعيلي. بعد كده بقى الهجره وجينا وانتصرنا في 73، اتبدل الحال، ابتدى اللي في حاجه اسمها مستقبل، واتغير الكلمات لكلمات احسن برضه، وانتشرت السمسميه واشتهرت من السبعينات لحد التسعينات. سمعاني سمعاني يا ابويا وصاني، يا دنيا سمعاني سمعاني ابويا وصاني، ما خلي جنس دخين يخش اوطان. السمسميه عصر الازدهار بتاعها مع حفر قناه السويس. السمسميه اللي يمكن الاله الشعبيه الجميله اللي كافحت ودفعت ومع الفدائيين ومع الناس بتوع قناة السويس، إسماعيلية والسويس وبورسعيد، عاشت معاهم الفترات، كل الفترات بتقول الأزمنة دي كلها السمسمية كانت البطل فيها، يعني من أول الثورة بتاعت 52 طبعا بعد حفر قناة السويس على طول كان البطل هنا السمسمية. الجيش ومعاه الشعب، ثورة قامت في كل قلب، في 23 من يوليا، من يوليا اللي فات، ثورتنا الكبيرة الغالية كان ليها حكايات، ثورة ولا كل الثورة، ثورة كان ليها حكايات، بعد كان الكينج معانا، خد أعدائنا وعلى جبانا، خدهم وراهم ظهرتنا، وشرقنا عنها ولا سكتنا، واستشهد بعد
الثوار، اسمع لي يا بلد ثوار، اسمع لي يا بلد احرار، اسمع لي يا بلد ثوار، اسمع لي يا بلد احرار. دي ثورة 52،